إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة. إنه النمل الذي لطالما كان يفعل نفس الأشياء. لا توجد وظائف غريبة أو عديمة الفائدة في عالم الحيوان. يعمل النمل الأكبر حجما كحافلة للصغار الذين ينقلونهم إلى ساحة المعركة لتطوير طاقة المحاربين، بينما يعمل نمل العسل كمخازن. تم وصف هذا النمل لأول مرة في أواخر القرن التاسع عشر، ولكن لم يكن لدى العلماء الوقت لدراسته بدقة. حسنا، أنت تعرف كيف تجري الأمور. عادة بمجرد العثور على شيء مثير للاهتمام حقا، نجد أنه لا توجد معلومات كافية عنه، ولكن الباحثين اكتشفوا شيئا ما. ينتمي نمل العسل إلى عدة أجناس في نفس الوقت، وتتمثل وظيفته في تخزين الطعام للمستعمرة بأكملها. يبدو أن مديري الغذاء المستقبليين يتم تدريبهم منذ الطفولة على التعود على كمية كبيرة من الطعام. الأمر ليس مثل حضور الدورات والحصول على شهادة، وإنما هو أكثر تعقيدا. ومع ذلك، إذا فقدت المستعمرة جميع مخازنها، فعليها أن تتكيف بطريقة ما حتى يتحول النمل العامل العادي أيضا إلى نمل عسل. يستغرق هذا الأمر أسبوعين، كما أن هذا التحول لا يحدث بفرقعة أصابعك. في الحقيقة، إن نمل العسل ضخم للغاية، ولكن ماذا يفعل النمل؟ حسنا، يبدو أنه في يوم من الأيام قد اضطر لمواجهة الجفاف، لذا اخترع مهنة من شأنها أن تساعده على النجاة من هذا الجفاف. لقد كان لدى البشر قصة مماثلة، حيث إننا لم نكن بحاجة إلى المزارعين حتى بدأنا في زراعة الطعام، ولم يكن لدينا أطباء حتى اكتشفنا إمكانية التعافي. ومن هنا لقد أصبحت لديك فكرة إذن عما يوجد بداخل هذا النمل المتضخم. على الرغم من هذا الاسم، إلا أنه ليس عسلا حقيقيا. يتكون السائل من سكريات بسيطة مثل رحيق النباتات وإفرازات المن التي يلتقطها النمل العادي ويحملها ويزيد من الكمية المخزنة حتى ينتفخ إلى حجم العنب. يبلغ طول بعض مخازن العسل أكثر من سنتيمتر واحد، ويمكن أن تزن جراما تقريبا. يعد هذا كثيرا عندما يقاس وزن النمل العادي بالمليغرام. خلال الجزء الأكبر من حياته لا يستطيع نمل العسل التحرك، وبالتالي فهو يظل تحت الأرض. ولكن ماذا يحدث عندما تحتاج المستعمرة إلى الطعام؟ أعني كيف تفتح هذه المخازن؟ بالطبع لن ترى أي مشهد رعب لنمل نائم ومفتوح بالمعنى الحرفي للكلمة. كانت الحشرات لتتوقف عن استخدام طريقة التخزين هذا منذ وقت طويل، نظرا لأن هذا يعد هدرا خلال الفترات الصعبة عندما لا يكون لدى المستعمرة ما يكفي من الطعام. يقترب النمل العادي من واحدة من نمل العسل، ويبدأ في مداعبة قرون استشعارها، ومن ثم تقوم النملة باشتراء جزء من السائل المغذي المخزن بداخلها. قد تختلف خصائص السائل في الطعم والاتساق اعتمادا على المستعمرة، فعلى سبيل المثال بعض النمل يفضل المذاق الحلو، والبعض الآخر المذاق المالح. في الأساس يأكل النمل الذي يستخدم المخازن نفس الشيء تقريبا، إلا إذا انتهى الأمر بالمستعمرة بالقرب من مصنع كوكاكولا وتغذت الحشرات على المخلفات الحلوة. لا يبدو الأمر واقعيا، إلا أن هذا قد حدث من قبل، ولكن ليس مع النمل. في شمال غرب فرنسا بدأ النحل المحلي في إنتاج عسل بألوان غير نمطية تماما. أدى تحقيق النحالين إلى نتيجة غير متوقعة. بدلا من جمع الرحيق من الأزهار، كان النحل المحلي يتغذى على بقايا حلوى M&M من حاويات مفتوحة. أتساءل، ما إذا كان طعم هذا العسل قد تغير؟ وبما أننا نتحدث عن النكهة، فماذا يحدث مع النمل؟
لن يكون الناس بشرا إذا لم يحاولوا وضع هذه الحشرات الغريبة في أفواههم. كان أولئك الذين أتيحت لهم الفرصة لتذوق 2 من هذه المخازن قد وصفوا مذاقهما بأنه حلو، بينما يقول البعض إنه للنمل مذاق مر ولكن لطيف. في الوقت نفسه يؤكد آخرون على العكس من ذلك أن مذاقهم حلو ومر. يقول جوش إن نمل العسل من الأطعمة الشهية التي من المفترض أن يتم تذوقها مرة واحدة على الأقل في العمر، فهي أيضا مغذية. هذا بالإضافة إلى أن هذا الطعام الغريب من النادر ما يكون ممتعا للغاية. ولكن عندما بدأ بقية العالم يدرك أن نمل العسل ذو مذاق جيد، كان السكان الأصليون الأستراليون قد جعلوا صيده جزءا من التقاليد. لقد كانوا على الأرجح قد تذوقوا عسل النمل منذ وقت طويل، أو ربما عندما تصادفوا لأول مرة في المناطق القاحلة في أستراليا. يكون أي طعام نافع في مثل هذه الظروف، ويستخدم السكان المحليون النمل كمصدر للسكر والمواد المغذية الأخرى. ولم لا؟ لكن الناس لا يكلفون أنفسهم عناء مداعبة قرون الاستشعار ويأكلون الحشرة كاملة. ربما لا يكون النمل سعيدا بذلك، ولكنه يخفي إمداداته في أعمق ما يمكن حتى لا يأتي أحدهم وينهبها مثل الأقزام الجياع. ليس من السهل الوصول إلى نمل العسل. لمنع محتويات المخازن من التلف عند تعرضها للحرارة، يتم وضعها على عمق كبير يصل أحيانا إلى 16 متر تحت الأرض، أو ربما أعمق من ذلك حتى لا يعثر أحد على الجحر. على الأرجح يحفر النمل هذا العمق لإنشاء مبردات طبيعية. بشكل عام، كلما ازداد عمق المخازن طالت مدة بقاء الطعام وقلت احتمالية أن يسرقه شخص ما. إذا فكرت في الأمر، فإن عمل نمل العسل يعد أنيقا للغاية، أي أنهم لا يفعلون أي شيء في الواقع. إنهم يجلسون في مكان ما في الظلام، يأكلون وينتظرون. ليس لديهم حتى شبكة واي فاي، لكن يمكن للعديد من النمل أن يغير تخصصه والارتقاء بمهنته. في البداية يعمل كممرضات أو جليسات أطفال، ويهتم بالملكات واليرقات، والخطوة التالية هي منظفات القمامة، وأخيرا يعمل النمل في الجمع. لذلك إذا رأيت هؤلاء الصغار يسحبون فتات الأوراق وبعض الطعام في مكان ما، يجب أن تعلم أنهم في الأساس أكبر المسؤولين في عالم النمل. لكن بعض المهن تنتقل بين حتى الحشرات. على سبيل المثال، إذا كان الأب مسؤولا عن التنظيف، فسيصبح ابنه أيضا مسؤولا عن التنظيف. ليس من السهل ترك وظيفتك عندما يضمن ذلك رفاهية مستعمرة بأكملها، ولكن هناك حيوانات كانت الطبيعة نفسها قد خلقت وظائفها